يعني ماما بكسر عادي، بكسر بكسر هاد كمان، بكسر هاد كمان، بكسر هاد، بكسر هدول اثنين سوا ماما، بكسر. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، بس قبل ما نبدأ الفيديو حابة لكم شغلة، بس شو هي؟ نسيتها. ايه انا زعلانة منكم كتير، قولي لي ليش. قلتوا لي ليش؟ انا عم ضل 7 ساعات مشان بمنتج بلاقي الفكرة وبصور، وبعدين بجي على الفيديوهات الدعم كتير قليل، ما عم تحطوا لي like والتفاعل كتير قليل كتير كتير. ليش ما عم تحطوا like؟ ان شاء الله بس تشوفوا الفيديو ضلوا تدعمونا، تحطوا لنا like و share و subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه مشان يوصلكم كل شيء جديد. يلا نروح مع الفيديو. قتلت واحد، قتلت واحد، قتلوني مشان الله، قتلوني. تعالوا ساعدوني يا شباب، صبايا تعالوا ساعدوني. شو هالصياح؟ قتلوكي؟ الله لا يوفقك، قتلوكي؟ التوبة يا ماما، والله ما عاد العب ببجي. التوبة التوبة التوبة، الله لا يعطيك عافية. التوبة. هاتي الجوال لشوف، مالك قاتلة غير واحد؟ أنا هيك علمتك تلعب ببجي؟ خدي الإبرة، بتضلك تلعبي للصبح حتى تربحي ال game. يعني بلعب. يلا يا شباب خلينا نبلش ال game. سلم على امك سلم، قلها اجال معين. يوه هلا بتجيني ماما بتبهدلني لاني كسرت الصحن. الله لا يوفقك، صحن واحد مكسر، كسري 10 صحون، كسري كاسات، كسري المطبخ كله. ليش خايفة؟ بس فهميني عشو خايفة؟ خايفة على الصحون؟ كسرين إبري يبعث لك حمى. يعني ماما بكسر عادي، بكسر بكسر هاد كمان، بكسر هاد كمان، بكسر هاد، بكسر هدول اثنين سوا ماما، بكسر. قال بابا، قالت ماما، قال رامز، قالت ريم. خلينا نروح ندرس العربي حقنا. 2 ضرب 2 0، 3 زائد 2 5، 6 ضرب ضرب ناقص 6. قلت الله لا يوفقك، قاعدة عم تدرسي ما بتخافي على عيونك؟ قومي قبل شغلة التلفزيون، قومي العبي game ببجي، روحي لعند رفقاتك. طول النهار قاعدة دراسة دراسة دراسة، شو رح تطلعي لي؟ دكتورة ولا محامية؟ قومي قبري بلا دراسة بلا بطيخ. قال دراسة قال. بلا دراسة يعني ما بدرس؟ ايه والله صحيح قلت ماما، شو رح اطلع محامية ولا دكتورة؟ أنا تحممت ماما. لك الله يقصف عمرك، الله يبعث لك حمى بالاسبوع لا تتحممي مرة. عبي الغسالة، الغسالة كل اسبوع لا تشتغل. مرة الله يقصف عمرك، انت لا كل اسبوع لتتحممي لي مرة، بعدين العالم بتضحك عليكي، بدك تتحممي كل يوم كل يوم، الله يقصف عمرك، بالاسبوع لا تتحممي لي مرة، انا بدي غسل غسيل، شو طول النهار قاعدة بعدين بختير، الله يقصف عمرك ان شاء الله. جايتني انا تحممت ماما، وبالاسبوع لا تتحمم لي مرة. اليوم بدي اتحمم؟ متغيري معي ماما، شو صاير لك؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان، شو هالحلم؟ لا والله ما حلم، كابوس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليه؟ لساتك نايمة؟ قومي نبرك بالزبالة. نكون وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسوا ال like وال share و subscribe وضغط على جرس التنبيه مشان يوصلكم كل شي جديد. مع السلامة.